الاسبوع الجاي راح ينفتح لك المسائي، راح تبدي الافواج. اي. لا. والله انفتح. شهر ثاني ما اعرف مسائي يعني. ما قلت لك اسوي لك دكتور. الاسبوع الجاي 15/9 راح تبلش، بعد ينفتح المسائي لل beam. إيه، عندنا شو اسمه اليوم تصريح امني مال السيارة. اي، تصريح امني من ذول الطلاب اللي انقبلوا. إيه، اليوم خارطة، اليوم شوف التقديم مال هاي مال ذول جماعة الاقسام. كفالة. الكفالات مال طلاب الماجستير. السلام عليكم. سلام.